رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد بطبيعة الحال في هذا الفيديو الجديد غادي نبداو إن شاء الله واحد الشابيتر جديد اللي هو لا ميكانيك دو سوليد انديفورمابل. الوغ قبل ما نبداو هذا الكور نشوفوا لا سينماتيك دو سوليد انديفورمابل، نشوفوا لا ديناميك لا سينيتيك دو سوليد انديفورمابل مع لا ديناميك لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك ليكيليبراج ستاتيك ديناميك اكسيتيرا. خاصنا ضروري نشوفوا هذا الشابيتر زيرو اللي هو لي زوتي ماتيماتيك اللي غادي نخدموها في هذا لو كور ديال الميكانيك دو سوليد. الوغ في هذا الشابيتر نسميه شابيتر زيرو. هذا الشابيتر زيرو غادي نشوفوا لا ديريفاسيون دان فيكتور، نشوفوا واحد لا فورمول اللي هي مهمه بزاف اللي كتعطينا مجموعه من المعلومات اللي هي لا ديريفاسيون دان فيكتور. خصنا صافي لا ديريفاسيون دان فيكتور نوليو نعرفوا كيفاش اي فيكتور كما بغيناه نديروا له لا ديريفاسيون بارابور او طون نلقاوه ديراكتومون. نمشيو دابا لي زابليكاسيون اونتي سيميتريك. بيان سور هاد اللي غادي يجيو من بعد غادي يهمونا في هذوك لي تورسور سينيماتيك، تورسور سينيتيك، تورسور ديناميك اكسيتيرا. هاد لابليكاسيون غادي نهضروا شويه على هاد لي زابليكاسيون اونتي سيميتريك. بيان سور ما غاديش نديروا ان كور ديال مات، ولكن نعرفوا لا ديفينيسيون ديال واحد لابليكاسيون اونتي سيميتريك. نمشيو نشوفوا لي شون ديال لي فيكتور اونتي سيميتريك. بيان سور هاد لو شون ديال لي فيكتور اونتي سيميتريك هو اللي كيهمنا، لان كنهضروا على ان شون دو فيكتور، يعني واحد المجموعه من لي فيكتور، واحد مجموعه من النقط، كل نقطه كناسوسيو لها ان فيكتور. غادي نهضروا على بالديتاي على ان شون دو فيكتور اونتي سيميتريك. نشوفوا الشون ايكوي بروجيكتيف. شون ايكوي بروجيكتيف ولا كنتو كتبعوا لاشين راه درنا الكور ديال سينماتيك غرافيك خدمنا فيها هاد لا نوسيون ديال شون ايكوي بروجيكتيف. ونمشيو لاهم حاجه واللي هي كتستعمل بزاف، شنو هي لا نوسيون ديال التورسور. هي واحد لا نوسيون ماتيماتيك بيان سور راها مشروحه، ولكن غادي نحاول انني نعطي واحد التذكير، نعطيكم لا ديفينيسيون ديال ان تورسور ونعطيكم لي زوبيراسيون سور لي تورسور، لا سوم، le produit par un scalaire, le commandement, l'invariance, etc. نتمنى تستفيدوا من هاد الفيديوهات اللي غادي نقدمها. بطبيعه الحال كي نكملوا هذا غادي نمشيو ان شاء الله لا سينيماتيك، لا سينيتيك، لا ديناميك اكسيتيرا. اذا غادي نبداو اول مرحله واللي هي لا ديريفاسيون دان فيكتور. يلا اذا نمشيو نشوفوا اول حاجه واللي هي لا ديريفاسيون دان فيكتور. Donc, pour la dérivation d'un vecteur, on a le vecteur U. U, un vecteur, on a le U, un vecteur. Ou bien un dérivé. Donc, dérivation d'un vecteur, c'est un dérivé. Donc, avec la dérivée, par rapport à quoi? C'est par rapport à un référentiel. واللي هي غادي نديروها دونك العلاقه اللي عندنا واللي راني شارحها، يعني داير لا ديمونستراسيون ديالها، اللي بغى يشوفها راه كاينه، يدير غير لا ديريفاسيون دان فيكتور ولا يدخل البلاي ليست راه كاينه ان شابيتر غير لا ديمونستراسيون ديال هاد اللي غادي نكتبها. بطبيعه الحال راني هاد لو شابيتر زيرو حاولت انني نجمع مجموعه من الفيديوهات اللي درتهم ديجا. لا نوسيون ديال التورسور راني هادر عليها، لا نوسيون ديال الديريفاسيون دان فيكتور راني داير شي 3 فيديو ولا. دونك هنا غادي نحاولوا لو ماكسيموم ناخذوا غير العلاقات اللي نحتاجوها باش نخدموا لا ميكانيك دو سوليد. داكور. دونك هنا لا ديريفاسيون دان فيكتور par rapport au temps dans un référentiel R égale la dérivation de U sur D de T par rapport à un autre référentiel, je note R1, plus le oméga de R1 par rapport à R vectoriel U. Il y a la formule de dérivation vectorielle, la dérivée d'un vecteur. Avec quoi? Avec oméga de R1 par rapport à R vecteur instantané de rotation. Un vecteur instantané de rotation. Vous savez, هذه هي la dérivation. هنا كتقول لي بلي انني غادي ناخذ هذاك لو فيكتور U ونديريفيه بارابور ا R. باغ اكزومبل ما كنعرفش نديريفي لو U بارابور ا R. نمشي نديريفيه بارابور ا R1، نزيد له لو اوميغا اللي هو لو فيكتور انستانتاني دو روتاسيون. الا كنعرف لو موفمون، si je connais le mouvement، الا كنعرف لو موفمون ديال mouvement de R1 par rapport à R، نقدر نعرف اوميغا، le oméga de R1 par rapport à R.
de R1 par rapport à R نقدر نعرفها. الوغ الا عرفت الاوميغا صافي ندير لها فيكتوريال او اللي هي عندي اصلا ان فيكتور صافي كنلقى لا ديريفاسيون ديال ان فيكتور. دونك هذه هي لا ديريفاسيون ديال ان فيكتور. العلاقه الوحيده اللي خصها تحفظ وخصها تفهم بيان سور لا ديمونستراسيون كاينه d de u sur d de t par rapport à r égale d de u sur d de t par rapport à notre référentiel oméga. C'est un vecteur instantané de rotation vectorielle u. C'est la rotation le repère par rapport au repère qui est fixe. إذا أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. بطبيعة الحال كان فيه هذا انترودكسيون كاين فيه لا ديريفاسيون فيكتوريال. إن شاء الله الفيديو المقبل غادي نشوفوا شنو هي une application anti symétrie. السلام عليكم.